اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله
वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीन उम्मी वाला आलिहि वसहबिहि वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला